أنا عندي ها؟ يلا يا زاهر، يلا يا شيخ، يلا يا شيخ. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة يلا يا والسلام شيخ، يلا حج حج عليك حج. يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. حجي. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك الصلاة والسلام عليك يا أبي بكر. الصلاة والسلام عليك يا عمر بن الخطاب. الصلاة والسلام عليكم يا فاطمة الزهراء. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك حركة حج حجي. السلام عليك يا رسول الله. حركة حج. حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. يلا يا زاهر، يلا حجي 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 حجي، يلا يا شيخ. حجي جوان ثلاثة. الصلاة والسلام لا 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 عليك يا